مساء الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. جبت لكم مملحات خفاف ظراف مع ال poulet crispy ولا الدجاج المقرمش، بزاف بنين وبزاف ساهل، يعني كامل هكا دراري ولا les jeunes ولا نحبوا هذا ال poulet، surtout في les fast-food كامل يكوموندوه كاع يحبوه. صافي في عوض ما تشروه هكا برا ولا تنقصوا على روحكم، جبته لكم بطريقة بزاف سهلة. وجبت لكم la soupe تاع البطاطا خفيفة ومليحه مع هاد البرودة، خفيفة وما فيهاش هكا خضرة بزاف. من بعد تشوفوا واش فيها. نبداو بال poulet تاعنا. هنا عندي blanc de poulet، الدجاج قطعته هكا بالطول، كنت تشوفوا فيه كيفاش مقطع بالطول. رقوه مليح وقطعوه هكا بالطول. نزيدوا له la moutarde مغرف صغيرة، القارص عصره، القارص راح يعطيلو بنه وطراوه، فيها ملح، فلفل كحل، les épices تاع الدجاج، هنا فلفل كحل، عندنا توابل تاع الدجاج، سكنجبير ولا زنجبيل، عندنا نص كاس حليب، نص كاس فرينه، حبه بيض. حنخلطو كامل هذا. حتقولوا bizarre نص كاس فرينه ونص كاس حليب، صح هكا يجي بزاف بنين. وشتوها في les photos في الاول جا هايل كيما تاع برا ولا خير من تاع برا، parce que في الدار راكو عارفين بلي blanc de poulet، وراكو عارفين بلي الزيت نقية، كلش frais. نخلطو كلش على ضربه، نص كاس فرينه، نص كاس حليب، حبه بيض. نولو دوكا les épices، دوك نوريلكم. عندنا توابل تاع الدجاج، عندنا الكركم curcuma، عندنا سكنجبير، عندنا فلفل الاحمر، غير la couleur الكركم، وهادو الكركم يعطيلو بنه بصح la couleur تاعو تجي شابه، وفلفل الاحمر غير شوية برك العكري والملح. خلطوهم مليح ونغطوهم ونديرهم في فريجيدير. انا خليتهم نص نهار صافي، وجدتهم هكاك 12 ولا وحشية قليتهم، جاو بنه هايلين خير من تاع برا ولا غير جربوهم. دوكا كشغل انا نوجدو ان شاء الله رمضان اللي حينا ربي، صافي سيو كامل وصفات قبل رمضان، باش هكا من رمضان في رمضان ماشي نتوما صايمين تروحوا تسيو des recettes جدد. هذا شوفوا ديروه des sandwichs، تحطوه comme plat مع les frites، surtout مع les frites يتماشى بزاف مع les frites. نعاودو نولو غطوه خبوه ومن بعد نعاودو نولو ليه. هنا نوجدو les salés تاعنا، la pâte تاعهم. عندنا كاس حليب كاس ما، انا سخنتهم في كاسرونه هكا باش يكونوا دافيين، مغرف خميره تاع الخبز، زوج مغارف تاع السكر. هاد les salés بزاف شابين، وسمهم les salés تاع portefeuille، شتو الشكل تاعهم كيفاش جاي، la forme تاعهم. هنا زوج مغارف سكر ماشي مغرفه، نخلطوهم مليح ونخلوهم يتفاعلوا معنا، ما فيهمش يعني مش حاجة كبيرة. ودوك تشوفوا يجوا مورقين، دوك تشوفوا علاش راح يجوا مورقين. حنزيدوا لهم الزيت في الخدمة تاعهم. هنا خليتهم 10 دقائق تفاعلوا، نزيد لهم نص كاس زيت ونكملوا نتجمعوا بالفارينه. الفارينه دات لي 3 كيسان 3 كيسان ونص بالك، ça dépend. وما تنسوش المغرف تاع مغرف هكا ماشي معمره تاع الملح. هذا ما كان. عجنوهم كي تنطم معاكم la pâte، نعاود نغطوها ونخلوها تزيد تخمر معانا. هاكو تشوفوني زدت في الفارينه معاكم، ما هنا ما درتش الخميره الكيميائية لا لا. صافي نكمل غير نطم. شوفوا هاني نطم فيه. اللي عندهم pétrin bien sûr في ال pétrin، اللي ما عندهمش بيدهم. هنا بعد ما خمر لي شوفوا كيفاش طلع très bien. هنا كنت ذوبت المارغرين وذوبت الزيت، لا لا ما ذوبتهاش، ذوبت المارغرين وزدت لها الزيت. صافي نص مارغرين نص زيت، كيما انا في هذا ال bol نصها مارغرين نصها زيت. خلطوهم ودوك تشوفوا كيف حنديروا التوراق يجوا هاد les salés مورقين، باش في كل ورقة هكا في ال portefeuille هذاك نديرو فيه les frites، نديرو فيه ورقة شلاضه، وواحدة نديرو فيها داك le poulet crispy اللي وجدناه. هنا درت حربوش هكا وقطعته، ومن بعد كي نقطعهم نحطهم هكا قدامي ونجي نفتح. تحبوا كوروهم، تحبوا تفتحوا بيدكم، تحبوا بالحلال. انا نحب باليد parce que باليد راني عارفه كيفاش نحلها. تحل شغل تمسوا la pâte تعرفوا لا رقيقه لا مليحة. الحلال غير هكا شوية خفيفة، الحلال juste يعني بصح بيدي نعرف نشكلها مدورة. ونعرف شحال la texture تاعها. نحب نخدم بيدي انا، صافي يعاونك ماشي ما يعاونكش، mais نحب اليد. المهم رقوها هكا مليح، نفتحوها مدورة ونزيدو المارغرين تكون باردة، ذوبوها من قبل وخلوها تبرد وزيدوا لها الزيت. قلت لكم نص نص، نص زيت نص مارغرين. ونجيبو هكا بال pinceau ندهنو الجهة هكا، ندهنوها كامل السطح. ودوكا نطووها، شوفوا نطوو نص، هذا النص صافي نقسموها هكا دائرة شغل، نقسموها على زوج. ودوك نزيدو ندوروها نقلبوها، زيدو دهنو هنايا ونزيدو نقلبو، تجينا شغل مثلث هكا. وبلاطو هكا حكمو مليح بيدكم. وهذا ما كنشوفو تحصلنا على portefeuille. وهكاك شغل تتورق بالزيت والمارغرين تتورق. نعاودو واحدة اخرى، تفتحوها مدورة، اللي حاب يدو كيما انا ولا تحبوا بالحلال دبر راسكم. المهم تحلوها مليح حتى تولي رقيقه، même تتقطع لكم يعني ما يهمش واحد شتو حطوها. ندهنوها بال pinceau نخلوه قدامكم، نديرو الزيت والمارغرين، نطوو ونزيد ندهنها ونزيد نطويها حتى نتحصلوا على شكل مثلث. هذا ما كان ساهلين ماهلين، يعني في الاول يبانوا لكم حاجة كبيرة، بصح شوفوا الخدمة تاعهم شحال ساهله، ساهلين وجاو بزاف بنين وخفاف. هذا التوريق تاعهم عطاهم واحدة الخفة. هنايا جبت صفار تاع البيض، درت له شوية نيسكافي باش يروح هذاك ال goût تاع البيض، انا ما نحبش ال goût تاع البيض، و même باش يعطيكم هذيك la dorure الشابة هذيك. ندهنوهم غير هكا من الفوق ونديروهم يطيبوا. هنايا تاع الدجاج باش نديرو ال poulet crispy، هنا راني دايرة الفارينه وراني دايرة زوج مغارف تاع la maïzena وملح فلفل كحل كامل دوك les épices. هنا سرحت الفيديو عفوا سمحوا لي، شوفوا تسرع. هنا تحكموا الدجاج هذاك من la marinade تاعو، ترمدوه في هذيك la farine والمايزينا وتقلوه، ساهل يعني ماهيش حاجة كبيرة. برك سرحت الفيديو خسارة، شوفوا معليش، المهم ماهيش حاجة كبيرة. شوفوا الخبز تاعنا كيفاش جا مورق وجا حميمر وشباب. دارت لي هكا واحد السلة، قلت لكم الدجاج تحكموه من la marinade وتحطوه ديك الفارينه والمايزينا زوج مغارف و les épices كامل اللي درناهم، ملح فلفل كحل الكركم زنجبيل توابل تاع الدجاج كامل اللي درناهم، عاودوا زيدوهم في هذيك الفارينه. تحكموا ال morceau تاع الدجاج تغطسوه في الفارينه والمايزينا وترموه في الزيت. هذا ما كان صافي سهلة، برك سرحت الفيديو ما بانت لكمش، mais normal ماهيش حاجة كبيرة. نجيبو داك الخبز، شوفوا كيفاش طاب الدجاج، شفتوا شحال شباب. نجيبو الخبز نديرو المايونيز ولا فرماج ولا واش تحبوا نتوما، في كل جهة من ال portefeuille تاعنا نديرو salade، الجهة الاخرى نديرو les tomates، نديرو الفرماج، نديرو الدجاج، نديرو les frites. ومن بعد انا قليت لهم les frites وزدتهم هنا، كنت صورتهم قبل ما ندير les frites. ديروا الفرماج، ديروا كيما تحبوا نتوما. المهم الوصفة تاع هذا الخبز هايلة، والوصفه تاع الدجاج بزاف بنين، جا كيما تاع برا. انا اللي كنت نضل نشريه من برا ما نزيدش نشريه parce que جا بزاف بنين، وفي الدار ديروا quantité وتاكلوا حتى تشبعوا. يعني كيما هكا في les fast-food يعطيك quantité قليله، مش حيعطيك هكا bien، بصح هكا في الدار non، تاكلي كيما تحبي. معليش نولوا la soupe تاعنا تاع البطاطا، فيها normalement 3 حبات تاع بطاطا كبار، انا هنا ما كانوش كبار بزاف على درت 4، وثلاث حبات تاع البصل هذا الاخضر. هذا واش فيها، شو شحال سهلة la soupe تاع البطاطا، وتجي بزاف بنينه هكا اللي خدامين ولا كي تدخل مع الحشيه تم توجد لهم une soupe خفيفة بنينه، وزيري معاها هاد les salés يا ودي هايلين. les salés الدجاج تقدروا توجدوه la veille والغد من داك تقلوهم، يعني normal en في فريجيدير، المهم juste يكونوا في الفريجيدير ما تخافوش عليهم، ماناش في الصيف وكي يكونوا فريجيدير ما تخافوش منهم. و la soupe تاعنا بزاف هايلة، تقطعوا هادو البطاطا والبصل، ديروا شوية زيت، مغرف تاع الزبدة، لا اللي حب لا حبيتو تقلوهم قلوهم. وهنايا نزيدوا له الفرماج، هذا ما كان، هذه هي الاضافة اللي نزيدوها la soupe باش تولي بزاف بنينه. هاي المغرف تاع الزبدة، زوج مغارف تاع الفرماج،. تحبوا تزيدوا الفرماج مع تالي، تحبوا في ال début، يعني كيف كيف ما يهمش. Les épices درت ملح، فلفل الكحل، ودرت وحده تاع جومبو. Toujours انا نديرها في الماء كي يكون يغلي لين نمرق به. Toujours مرقو بالماء سخون. هنا اللي يبقى لي شوية من ديك تاع جومبو toujours نفتتها هكا من الفوق باش يعطيلو بنه. La soupe هذه ما تسحق لا دجاج لا والو، تجي غير بطاطا والبصل وتجي بزاف بنينه. هنا بعد ما غلات نجي هكا ميكسيها. هنا شوفوا كي تميكسوها la couleur تاعها تجي بيضة هذه la soupe. صافي هكا دراري ولا كاين بزاف ما يحبوش ياكلوها كي يشوفوا la couleur تاعها هكا بيضة، ça donne pas envie. كي تشوفوا une soupe هكا بيضة ما ça donne pas envie. Alors جيبوا المعدنوس الحشيش، قطعوه، ما ترحوهش، ما ترحوش دوكا، ارحوها ومن بعد زيدوا تجيبوا المعدنوس قطعوه ورحوه، يعطيها couleur بزاف شابه. مش حيولي vert la soupe، مش حتولي verte mais تجي شابه. شوفوا تجي هكا بالحشيش، même ال goût تاع الحشيش كي ما تطيبوهش في الاول، كي ترحوها غير مع تالي يعطي بنه هايلة، خير من اللي كي يطيب في الاول. ومن بعد كشغل كي يطيب يروح البنه تاعو. هذا ما كان، وتاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله. وهاد les salés غير جربوهم بزاف بنان و présentables هكا كي يجوكم ضياف تحضروهم، تدوهم معاكم ولا بزاف بنان. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.